السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نهضروا فيه على لا كونطابيليتي جينيرال. اول حاجه غادي نهضروا على لي مود دو ريغلومون، كيفاش كيتم مثلا الخلاص ديال الكليان ولا لو فورنيسور ولا الممول. ثاني حاجه غادي نهضروا على شنو هما لي فلو ايكونوميك، لا نوسيون دو فلو ايكونوميك. فكيف ما كتعرفوا واحد الشركه مثلا، واحد لونتربريز مثلا مشات شرات السلعه من عند واحد الفورنيسور، بزاف ديال السلعه، مثلا باغ اكزومبل 5000 درهم ديال السلعه. دونك شنو غدير باش تخلصوا؟ كيفاش غدير باش تخلصوا؟ كاينين جوج الحوايج. كاين اما تخلصوا ديريكت، يعني او كونطون، تخلصوا ديريكت في ديك اللحظه ملي شرات السلعه، كتخلصوا ديريكت في ديك اللحظه، كيتسمى او كونطون، ولا ايميديات، الخلاص ديريكت. هاد او كونطون فيه جوج الانواع، يعني كتخلصوا اما بالفلوس اسبيس، او لا كتعطيه شيك، كتقول ليه هكا هاد الشيك صرفوا، مثلا ها هو المونطون اللي فيه وصرفوا. دونك كاين النوع الاول اللي هو او كونطون، فيه جوج الحاجات، فيه جوج الحالات، اللي هو اسبيس كتعطيه فلوس اسبيس، ولا كتخلصو بشيك كتعطيه شيك. وكاين النوع الثاني اللي هو اكريدي، كتقول له ودي راه ما عنديش دابا الفلوس حتى نبيع هاد السلعه مثلا ولا هذا، ومن بعد غادي نجيب لك الفلوس ديالك، ولا تصبر لي مثلا شهرين ولا 3 شهور ولا هذا، وغادي نجيب لك الفلوس ديالك. دونك هاد اكريدي اش كيتسمى؟ كيتسمى بالنسبه لهذاك الفورنيسور كيتسمى اون كريونس، وبالنسبه للشركه كيتسمى اون ديت. شنو هو اون كريونس و اون ديت؟ شنو هو الفرق بيناتهم؟ اون كريونس هو مثلا هذاك الفورنيسور، مثلا ديك الشركه مثلا شرات من عنده السلعه ياك، دونك الفورنيسور عنده واحد الكريونس. يعني شنو؟ يعني انه كيتسل الفلوس لديك الشركه، يعني عنده واحد الحق انه عنده مازال الفلوس عند ديك الشركه مازال ما عطاتهمش ليه. دونك هو واحد الحق، ان دوا بوسيدي باغ لو فوندور، يعني عنده الحق بالنسبه لذاك الفوندور، يعني بالنسبه لذاك الفورنيسور عنده واحد الكريون، يعني كيتسال الفلوس لديك الشركه. اون ديت ان ديك الشركه اللي شرات من عنده السلعه، بالنسبه لاشتو، ان ديك الشركه هي عندها واحد الدين، يعني خاص ضروري تجيب الفلوس لذاك السيد، لذاك الفورنيسور ديالها، يعني عندها دين. اون ديت، الدين هو اون ديت، عندها دين. كمثال نعطيو مثال اخر، مثلا واحد مثلا واحد الشخص مشى للحانوت، باغ اكزومبل، غير مثال صغير، مشى للحانوت وشرا من عند مول الحانوت مثلا واحد 200 درهم ديال السلعه، وقال له ودي راه ما عنديش حتى لراس الشهر. دونك بالنسبه لمول الحانوت كيتعتبر اون كريونس، يعني مازال كيتسال الفلوس لذاك السيد، وبالنسبه لذاك السيد كيتعتبر عنده واحد الدين، عنده واحد الدين، يعني اون دات، يعني خاصو يخلص داك السيد، راه مازال كيتسليه واحد 200 درهم. هذا هو الفرق بين اون كريونس و اون دات، حيت كاينين بزاف ديال الناس اللي كيتخلطوا بين هاد، اللي كيخلطوا بيناتهم. دونك كما قلنا كاينين جوج الانواع ديال لو مود، لي مود دو ريغلومون. كاين او كونطون كيتخلص ديريكت، نعاود لكم كيتخلص ديريكت، وكاين اكريدي كيتخلص من بعد، مثلا كتقول لي ودي غادي تخلي لي مثلا شهر ولا شهرين وهذا، ولكن هاد اكريدي كتكون بيان سو عن طريق واحد الورقه ولا اكونت، واحد لا فاكتور الى اخره. دابا لا، دابا غنمشيو لا نوسيون دي فلو ايكونوميك. شنو هما لي فلو ايكونوميك؟ باش نعرفوا لي فلو ايكونوميك غادي نبداو بهذا ليكزومبل الصغير. قال لك مثلا سلمى اشيت 5000 درهم دو مارشانديز اون اسبيس او فورنيسور احمد، شي لو فورنيسور احمد باغ اكزومبل. هاد سلمى شرات 5000 درهم ديال السلعه من عند واحد الشركه ديال احمد. هي هادي سلمى هي سلمى، هي الشركه ديال احمد. سلمى شرات من عنده 5000 درهم ديال السلعه، يعني هاد الشركه غتعطيه السلعه لسلمى، غتعطي السلعه لسلمى، اون كونتر بارتي هاد سلمى غتعطي الفلوس لهاد الشركه. يعني هاد السلعه اللي غتمشي من هنا لعند سلمى كتسمى الفلو غيال، وهاد الفلوس اللي غيمشيو من عند سلمى لهاد احمد كيتسماو لي فلو فينانسيير، ou bien لي فلو مونيتير، يعني الفلوس لي فلو فينانسيير، يعني الفلوس غيمشيو لهادي، يعني غتخلص، يعني الفلوس غينتقلوا من عند سلمى يمشيو لعند هاد الشركه، وهاد الشركه غتعطي السلعه لسلمى. دونك
تسموا لي فلو ريال. هاد السلعه ممكن تكون مارشانديز ولا ممكن تكون اون سيرفيس. مثلا باغ اكزومبل هاد مثلا نفترضوا بانه هاد الشركه عندها شركه ديال الترونسبور باغ اكزومبل سي تي ام. هاد الكليان كيمشي، هاد السلمه تمشي عندهم، تاخذ مثلا واحد التيكيت، تمشي لواحد البلاصه تاخذ واحد التيكيت. دونك كيعطيوها لها التيكيت، دونك كيبيعوا ليها ان سيرفيس، اون سيرفيس ولا ان سيرفيس كيبيعوا ليها ان سيرفيس. دونك شنو كيبيعوا ليها ان سيرفيس؟ دونك كينتقل هاد السيرفيس من عند هاد الشركه لعند الكليان سلمى، وهي كدير واحد كتعطيهم الفلوس. يعني كينتقلوا من عندها لهاد السي تي ام. يعني هاد الفلوس اللي كينتقلوا من هنا لهنا كيتسموا لي فلو فينانسيير. دونك كاين واحد الحركه، يعني الحركه ديال الانتقال، سمحوا لي، الحركه ديال الانتقال. دونك هادو كيتسموا لي فلو فينانسيير، الفلوس كيتسموا لي فلو فينانسيير، وسميتو والسلعه كتسمى لي فلو ريال. دابا غادي نمشيو للديفينيسيون. لي فلو ايكونوميك شنو هما؟ سي تا موفمون، كاين واحد الحركه كما قلنا قبيله من هنا لهنا ومن هنا لهنا. دونك من هنا كتمشي السلعه ومن هنا كيمشيو الفلوس. سي تا موفمون دو بيان كما قلنا السلعه او لا سيرفيس كما قلنا قبيله. ان سيرفيس بعث ليهم ان سيرفيس، بعث الشركه لهاد الكليان ان سيرفيس او دو فالور مونيتير، او لا كيمشيو الفلوس من هنا لهنا. دي فالور مونيتير اونتر دو اجون ايكونوميك. كيما قلنا في السابق بانه هذه كتعتبر اون اجون ايكونوميك، ان اجون ايكونوميك يعني الشركه، وهذا ايضا كيتعتبر ان اجون ايكونوميك، يعني هذا الشخص كيتعتبر ان اجون ايكونوميك حيت كيكونسومي. دونك اونتر دو اجون ايكونوميك يعني هذا لاجون وهذا لاجون. قال لك من بين المميزات ديال لي فلو ايكونوميك كاين، قال لك كيكون عندهم واحد لو بوين دو ديبار. يعني هذا البوين دو ديبار وكاين لو بوين دو ديستيناسيون ou bien de point de destination ou bien le point d'arrivée. Donc le point de départ بالنسبه للسلعه هي هذه، والبوين دو ديستيناسيون هي هذه. يعني البوين ديال الوصول ولا كيف ما عرفتش، المهم البوين ديال الوصول، نقطة الوصول ونقطة البداية. نقطة البداية هي هذه بالنسبة للسلعة، ونقطة الوصول هي هذه. وبالنسبة للفلو فينانسيير اللي هما الفلوس، نقطة البداية هي هذه ونقطة الوصول هي هذه، هي الشركة. قال لك عاوتاني لي فلو ريال هما لي سيرفيس كيتسموا لي فلو ريال، وبالنسبة لي فلو فينانسيير هما لا موني الفلوس، او لا كاين انغاجمون دو بيمون. يعني واحد بانه غتخلصهم. مثلا مشات عند مثلا هاد الكليان كما قلنا قبيله، شرات السلعه وقالت لهم ودي غادي نخلصكم اكريدي، من بعد غادي نخلصكم. يعني هذا كيتسمى وعد ب يعني غتخلصهم، واحد انغاجمون دو بيمون، وهذا كيتسمى عاوتاني ان فلو فينانسيير. هذا ما كان في هذا الفيديو الصغير. ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نهضروا على لو تريتمون كونطابل دي زوبيراسيون. كنتمنى انه هذا الفيديو يفيدكم، والسلام عليكم ورحمه الله.